داخل بجو ما جو طبيعي، داخل بحالة اكتئاب ما طبيعية. بس بحاول ما أرجيها لا لإلكم ولا لحدا، لا لعيلتي لا رفقاتي ولا شو اسمه. بس أنا بعرف إنه راح استعيد نفسي من وراء هذا الموضوع كله. يعني بالأخير أنا بجيب نفسي، بس بجيب نفسي بالصحيحة بالحقيقة. يعني أواجه حقيقة نفسي بيني وبين نفسي. راح تخسرني أشخاص أنا كنت أتمنى ما أخسرهم، بس راح أثبت لنفسي شغلة واحدة. عرفتوا؟ هلا لما أنا أحكي أي شيء شيلوا منه طارق والشباب ونورس، أي شيء أحكي على الباقي، يعني مشان ما تفكروا إنه أنا عم بحكي على حدا، إنه من طارق ولا نورس ولا شو اسمه. شيلوا حكي، شيلون من حكي كلياته، ركزوا. يعني حرفيا ال social media او الايام هاي عم تعلمني انه كيف فعلا انا انقي اصحابي او انقي اي ناس، او شو بعمل انا بالحياة وشو سويت انا اغلاط.